السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا البنات. ان شاء الله اليوم جيت نوريكم واحد الخدمة مازال ما كملتهاش، مازال عندي خصني ندير هنايا حجيرات في هاد البلايص هادو. هنا خصني ندير لها حجيرات. المهم انا ما غتبقاش عندي، غنعطيها لمولاتها. داكشي باش كنصور معاكم. هنايا الدورة العنق هانتوما مطروزه بسقلي، دايرين لها صدافه، وهنايا بهذا السقلي ورباطيات بالحرير وبالحجيرات في هاد معينات درنا لهم حجيرات ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم دابا مازال مكمشه وعندها الفتيحات في الجناب، هما عندها الفتيحات هنايا في الجناب. المهم ملي غتحدد عاد غادي ترجع ان شاء الله زوينة. وهنايا اليدين طروزين بهاد السقلي هذا. المهم اي الرنده حتى كتحدد عاد تبارك الله ما شاء الله كتبان تقريبا محده، ولكن ان شاء الله حتى نديوها للحديده عاد غتبان هي هذيك. وشكرا لكم على المتابعة، ما تنسونيش من لايك فضلا وليس امرا، وشكرا للجميع. وكنتمنى لكم ما بقى والو العيد، عيد مبارك سعيد ان شاء الله، دخل عليكم بالصحة والهنا يا ربي وباش كتمناو. المهم هذا الفيديو كنصورو قريب العيد، ما بقى له والو ان شاء الله يا ربي يا الحبيب. وشكرا للجميع، وشكرا لكم اللي كيتابعني، وشكرا اللي كيدير لايك، وشكرا اللي دخل عاد جديد. ما تنساناش من abonner فضلا وليس امرا. ندوزكم الاخرى ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه عند درت لها عريضة شوية مزوقه بالرباطيات ما شاء الله، حتى هي درت لها هاد سميتها، ولكن خصها عاد تحدد باش كتثبت مزيان. درت لها هاد الصدافه هادي، هانتوما كتشوفوا معايا. مرحبا بكم والف مرحبا. هذه خدمة الكوزه حتى هي ومزوقه بشكل اخر. وقولوا لي في كومونتيرات شكون اللي احسن، واش الاولى ولا هذه؟ هذه راه دايرة لها الحجيرات، الاخرى بقاو غير الحجيرات. المهم في كومونتيرات قولوا لي شكون اللي احسن، ان شاء الله غادي نلقى زعما تجاوبوني. صافي البنات. المهم هنايا طلعت على 26 غرزه وخدمه كوزه عمرتها بهاد les brides ورباطيات في الجناب عفوا ضربني البرد. المهم حتى هذه مازال ما محداش البنات، ان شاء الله حتى نديها الحداده عاد غادي ترجع هي هذيك احسن من هنا من دابا. وهادو اليدين درت لهم الرباطيات كوزه، درت لهم الكوزه هنايا نص كوزه عفوا، هذه سميتها نص كوزه ماشي كوزه، هاد المعينات نص كوزه. ودرت لهاد غير تشويك هنايا هذا الرقيوق. وشكرا لكم بزاف. حتى هي عندها فتيحات في الجناب ما شاء الله. دابا كثريه كيديروا فتيحات في الجناب، كثريه جوهره فتيحات في الجناب، لان الثوم ما كيقدش. ايوا كنقول لكم شكرا لكم بزاف، الله يحفظكم، وشكرا اللي بقى معايا حتى لهاد اللحظة. كنقول لكم شكرا لكم بزاف، ان شاء الله يكون التصوير واضح ما شاء الله. البنات الا عرفتوني فين كنصور كتبوها لي في كومونتيرات. اللهم يسر ولا تعسر. المهم نرجع لكم لهادي. هي شكون اللي حسن هادي؟ دابا هادي اللي قلت لكم الاولى ولا الثانية؟ هادي الثانية. شكرا لكم بزاف والله يجازيكم كل خير. وعواشركم مباركة، تدخل عليكم الصحة والهنا ان شاء الله. نقرب لكم شوية التصوير مبقاش نتزازى بزاف، ان شاء الله يكون التصوير واضح. لعشاق الرنده، هذا الفيديو درتو لعشاق الرنده. يلا بسلامه عليكم.